السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس الطبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي تكون على الكارني بنيفيلمون ديريكت. نزول عند الطلب بزاف ديال الناس، يعني بالنسبة للبروميير اني ولا حتى دوزيام اني، تيقولوا لي دير لينا الكارني بنيفيلمون دو ا ا زد، وانا غادي نحاول ندير لو ماكسيموم باش اننا نوصل لهم الفكرة ولا فاسون باش اننا نحلوا الكارني بنيفيلمون دو ا ا زد، باش حتى هما تيسر لهم المساله باش بالنسبه للامتحان ما يكونش مشكل. انا عندي واحد الكارني بنيفيلمون فيه لي زوبسيرفاسيون ديال التيران، وهنايا عندي الشيما اللي خدمت بها. انا غادي نخدم بشميمون اونكادري، ولكن واحد الحاجه، شميمون اونكادري نورمالمون خص يكون عندي الزيد ديال الديبار ديالي وتكون عندي الزيد ديال لا فيرميتور. انا ما غاديش ندير الزيت ديال الفيرميتور، غادي نخليها خاويه وغادي نخدم لونسي. فهمتي؟ انا اشنو بغيت منك؟ بغيت منك لا فاسون ديال الكالكول، لا اقل ولا اكثر. فهمتي؟ لا فاسون ديال الكالكول، وغادي نبقاو غاديين وكنطوروا في هادشي. يعني اشنو قلنا؟ شميمون اونكادري، يعني خص تكون عندي واحد لا باز ديبار ديالي، ولكن يمكن نسالي ما نساليش فيها، بغيت نسالي في واحد لا باز اخرى اللي هي R2. R ça veut dire référence. فهمتي؟ الريفيرونس الاولى والريفيرونس الثانيه كتمشي هذا هو السونس ديالي. فهمتي؟ دونك هنايا شوف فيها، هنايا دائما اشنو قلت لك انا كنمشي في هذا السونس، يعني فاش بغيت نكون غادي بغيت نخلي واحد لا ليكتور ورايا، دونك هنايا تكون عندي ليكتور اريير. ممكن شي شوف ممكن هاد ال ار، فهمتي؟ ممكن تلقاها كو ار، يعني كو اريير ماشي كو اسي كو ار. فهمتي؟ وراهي بحال كيعني نفس الحاجه، ما كاينش الفرق. انت شوف معايا، انا تميت غادي هكا، تخيل معايا عرفتي ظهري وغادي، يعني باش تكون عندي ليكسيور اريير فاش تبان لك ستاسيوني هنايا، هادي اش بغات تكون؟ هادي بغات تكون ليكتور افون. ملي نكون هنا ياك، ملي بغيت نجي لهنايا وانا جاي من غادي هكا، اش بغات تولي عندي هاد الجهه هادي ليكتور اريير، هنايا ليكتور افون، جيت لهنا ليكتور اريير، جيت لهاد الجهه ليكتور افون. ياك فهمتيني؟ دابا انا اون فوا كنحط لاباري ديالي لو سونس فاش كنت غادي ديما هذيك اللي ورايا كنديرها ليكتور، باردون، ديما كنديرها ليكتور اريير، وديك اللي قدامي كنديرها ليكتور افون. بحال كيف المعنى، يعني انا ستاسيونيت ما بين ما بين R1 و L1 ديما. ها هي لا فاسون باش كنمشي انا باش كنعمر الكارني ديالي، نمشي هكا في العمارة. فهمتي؟ ما كنمشيش هكا وهكا، حيت خصني اولا نعمر ليكتور اريير، ياك نعمر ليكتور اريير ونعمر افون ونبدل الستاسيون وندير في نفس البوان اللي هي واحد اللي درت فيها الاريير، اللي درت فيها الافون نعاود ندير فيها الاريير، نعاود ندير في الاخرى لافون، وغادي هكا. شتي كي تنمشي بهذه الطريقه هذه. اما من ناحيه الحساب راه كنا قلنا بالنسبه للدينيفلي، اش هي القاعده تاع الدينيفلي؟ قلنا الدينيفلي اش بيسوى ليا؟ ليكتور اريير موان ليكتور افون، ياك مزيان هنايا. وكذلك الا بغينا لاتيتود مثلا الزاد، مثلا هنايا هنايا عندنا شومينمون، يعني بغيت نبقى خدام بزاف من ورا زاد، حيت كنتبدل اون فوا تنبدل هاد مثلا كنت هنايا فين هي الزاد لاباز باش بغيت نخدم هادي، ياك بهادي باش نجبد هادي، دونك هادي غتكون عندي كوني، ياك. ملي بغيت نبدل هنايا باش نولي كنخدم بالان، حيت الان ولات عندي كوني باش نجبد دو. ملي بغيت نجي لهنايا بغيت نخدم بالدو، حيت الدو ولات عندي كوني باش نجبد طروا، وغادي هكا كنخدم في الطروا باش نجبد الكارت، وكنخدم بالكارت باش نجبد السان، كنخدم بالسان باش نكونترولي R2. فهمتي؟ انا هنايا كنت نكالكولاها العاج هي لونسي، فهمتي؟ نكالكولاها هي لونسي، ما بغيتش شرحتها لكم هنايا، دابا تشوفوا من بعد علاش ما بغيتش شرحتها لكم. عندنا قلنا ليكتور اريير وليكتور افون، ليكتور اريير ليكتور افون، ليكتور اريير ليكتور افون. يعني انا في الحساب ديالي كيفاش بغيت نعود نمشي بهذه الطريقه هذه، فهمتي؟ هكا
دائما. يعني خصني نشوف انا الحاجه اللي تعطيني جوج هي هادي، هي اريال مع افون اللي تحت منه، اريال مع افون غادا هكا. يعني باش انا نجبد الدينيفلي ما بين ار1 والواحد، الدينيفلي بيناتهم هي لاريال ديال ار1 مع لافون ديال ار. ها هي لاريال ديال ار1 مع لافون ديال الار1. نجيب لابليكاسيون داير. يعني اش بتكون عندي؟ بتكون عندي 500 موان 526 موان 12 9 ياك. ها هي درنا مزيان. عاوتاني نجبدو كالكولاتريس ديالنا ياك، نجبدو كالكولاتريس ديالنا ونحسبو 526 ناقص 12 96 تساوي ناقص 770. هي ناقص 770. اشوف واحد الحاجه كل مثلا عطاوني كل مثلا عطاوني، خلينا نرسمو كاع باش تكون حسن، باش الا ضحكتي في هاد اللوكا ما تلونش ياك. شي يكون هنا مثلا بلس ولا مون ياك. اش عندي هنايا؟ ناقص 770. فين بغيت نكتبها؟ هنايا ناقص 770 ناقص 770. ما نكتبهاش هنايا، فهمتي؟ ما نكتبهاش هنا، فهمتي؟ عاوتاني اللي البلوس بغينا نكتبوه هنايا، اللي المون بغينا نكتبوه هنا، اللي البلوس بغينا نكتبوه هنا، فهمتيني؟ انا درت لك هادي غير باش ما تخربطش، عاد كنوضحوا المسائل باش حتى في الامتحان ما باقيش يطرا شي مشكل. هذا نكتبو هنايا ناقص 770 ياك، ناقص 770. نعاود نحسبو نفس الحاجه. اش بغيت نعاود نحسب الدينيفلي ما بين الواحد والجوج. انت الاريال ولا ديما غادي في السونس انا باش نحسب الدينيفلي ما بين الواحد والجوج. الاريال ديال هادي مع لافون ديال هادي، نحسب الدينيفلي ما بين الجوج والثلاثه هي الاريال ديال الجوج ولافون ديال الثلاثه. الدينيفلي ديال 3 و4 الاريال ديال 3 ولافون ديال 4. حيت انا غادي شتي لو سونس كيف غادي بكل بساطه. يعني شي حاجه اللي بديهيه جدا. عندك 16 98 موان 16 78 هي نرجم 16 98 موان 16 78 هي 20. دونك هنايا 20 ياك، هنايا 20. يا جماعه هادشي بالمليمتر باش نكونوا واضحين، وهادي راه بالمتر، فهمتي؟ هاديك راه بالمتر. واخا نعاود نحسبو اشنو قلنا؟ بغينا الدينيفلي ما بين الجوج والثلاثه، ما بين الجوج والثلاثه، لاريال الجوج ولا فون ديال ثلاثه نفس الحاجه. 346 موان 493 هي موان 147 هي موان 147 ياك. نفس الحاجه. دابا هادشي كيبقى كيتعاود، عفوا هادشي كيبقى كيتعاود. 18 63 موان 528 هي 13 35 هي 13 35. عاوتاني اشنو قلنا ما بين 4 و5 ياك؟ هي 12 93 موان 10 61 هي 232 232. عاوتاني 393 293 ناقص 973 هي ناقص 680. ترى هنا مزيان. انا شفت الدينيفلي ما بين كاع لي بوان. اشنو كنعني بالدينيفلي؟ كاين اللي مازال كيسمع دابا الدينيفلي تيقول لا ما عرفتهاش، تيقول هذا ما عرفتهاش شنو هي هذيك الكلمه تاع الدينيفلي. الدينيفلي هي لا ديفيرونس دالتيتود ما بين جوج ديال لي بوان، فهمتي؟ الديفيرونس ديالهم. ها انت شوف معايا هنا، انا جيت عندي بوان هنايا وعندي بوان هنايا. ها شوف اللي كنجيبها بروجيكسيون هذا هو دي ان. يعني اختلاف في الارتفاع، واحد البوان عندي هنا واحد البوان عندي هنايا.
فهمتي؟ باش مختلفين هما، هذاك هو الدينيفلي ديالي. يعني ما بين الار 1 والان كاينه ناقص 770 ملم، ياك؟ هنايا عاوتاني كاينه 20 ملم، كاينه 147 ملم وما الى ذلك. فهمتي؟ انا بغيت نحسب لالتيتيود، يلاه هو وقف معايا دابا، شوف خليك معايا، ياك؟ خليك معايا. اشنو بغيت؟ رجع معايا على الخطوطه، انت شوف عندي ار 1، ياك؟ عندي ار 1 وانا قلت لك الديفيرونس دالتيتيود، ياك؟ يعني انا الا بغيت الزائد ديال 1 اش بغيت تسوى ليا الزائد ديال ار 1 بلوز او موان تي ان على حساب لو سين اللي كاينه فيه هو. فهمتي؟ على حساب لو سين اللي كاينه فيه هو. مثلا هنايا غتكون لي 163.296 موان 0.770. بيقول لي شي حل ما عرفت منين جبتي اخويا هذيك ناقص 0.770. اش عندي هنا؟ المليمتر 770 ملم ناقص 770 ملم، بغيت نحولها للمتر، ياك؟ اش غتعطيني؟ 0.770 ناقص بيان سور. انا هنا اش كنجيب كيف ندير؟ شوف معايا هكا، شوف هنايا الزائد ديال واحد شوف يسوى ليا، راه احسن 163.296 موان 0.770 هي 162.526، ياك؟ 526. نسيت بعدا ما نقول لكم واحد الحاجه، باش انني كنتيقن من انني ليكشور ديالي بارابور لي جيني بلي راه مزيانين. اشنو كندير لا الصون ديال لي ليكتور عريض، ياك؟ كيعطيوني واحد الحاجه وكندير لا الصون ديال لي ليكتور افون، ياك؟ وكندير لا الصون ديال الدينيفي، ياك؟ كتجي واحد العلاقه اللي هي انا بغيت نكونطرولي بلي واش الحساب ديالي حتى لهنايا مزيان، وداكشي اللي جبت من التيران مزيان. فهمتي؟ داكشي اللي جبت من التيران ليزوبسيرفاسيون ديالي واش مزيانين. اشنو بغيت ندير؟ بغيت نجمع عادي، بغيت نجمعهم، ياك؟ مثلا تخيل معايا عطاوني نقدروا نديرو لا شي خص ضروري دير شي حاجه، فهمتي؟ شي حاجه اللي تكون مزيانه، متفقين؟ شي حاجه اللي تكون مزيانه غنحسبوها، ياك؟ نحسبوها هنايا كاع احسن. اش قلنا كدير لا الصوم ديال لا ريال، ها هي 526 بلس 1698 بلس 346 بلس 1863 بلس 1293 بلس 293. شحال تسوى لي هنايا؟ غنديرها بشي اخر باش تبان لك. تسوى لي 6019 ياك؟ هنايا عاوتاني 1296 بلس 1678 بلس 493 بلس 528 بلس 1061 بلس 973 تعطيني 6029 ياك؟ 6029 هادو كنجمعهم. اشنو كندير ناقص 770 زائد 20 زائد 100 ناقص 147 زائد 1335 زائد 232 ناقص 600. يعني كندير الحساب ديالي بدوك لي سين اللي كاينين فيهم، ياك؟ تعال نعاود نحسب. قلنا ناقص 770 زائد 20 ناقص 147 زائد 1339 زائد 232 ناقص 680
ياك هي شحال؟ هي ناقص 10. هي ناقص 10. اشنو كنجي انا؟ كاينه العلاقه اللي باش انني كنعمر هنايا. اشنو كتقول لي؟ كتقول لي لا سوم ديال لي ليكتور اريير موان لا سوم ديال لي ليكتور افون كيساوي ليا، خصو يساوي ليا لا سوم ديال التينيفلي. ياك خصو يساوي ليا لا سوم ديال التينيفلي باش كنعرف راسي بلي راني غادي مزيان. فهمتي؟ راه ندير لها ابليكاسيون نيميريك هنايا. اش عندي انا دابا؟ اشنو عندي؟ فهاد لاصون ديال التينيفلي عندي موان 10. هنايا شحال؟ 6019 موان 6029. يعني شحال كتساوي ليا موان 10؟ كتساوي ليا موان 10. دونك هنايا ندير موان 10. دونك انا عندي هنايا هادشي مزيان. عندي هادشي مزيان ياك؟ راه نبدا نحسب ريزالتيف كما زائد 1 تتساوي ليا 162.526. باش بغيت نحسب دابا واش بالزيد ديال R1 اولا بالزيد ديال 1. اشنو قلت لك انا؟ من R1 ديتيرمينيت الواحد. يعني باش انا ندير تيرميني جوج خصني نبدا من الواحد. ياك؟ يلاه شوف معايا 162.526. اش عندي هنا؟ بلوس لا موان؟ عندي بلوس، ولكن خصني نردها للميني، خصني نردها للمتر. هي 0.20 صفر بلوس 0.020. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي 162.546. لا ثقة في الكالكول، تتحسب بالكالكوليتريس مزال كنقول هذا الشيء. اشنو قلنا؟ قلنا جبنا هادي عندنا، جبنا هادي، دابا جبنا الجوج ياك. بغيت نحسب 3 باش بغيت نحسبها بجوج. هادشي راه في الشمينمون. فهمتي؟ في الشمينمون ياك؟ اما راه دابا الشمينمون كنخدموهم بهاد الطريقه هادي باش نبغي نخدم معاك الشمينمون ميكس. فهمتي؟ الشمينمون ميكس اولا الشمينمون فيرمي راه تا هو كيتخدم بنفس الطريقه ديال اللي كيخدم الشمينمون فيرمي. ولكن الشمينمون ميكس حيت نديرو فيه الشمينمون رايونمون نديرو كنرجعو لديك البوان نتاع سميتو نتاع الشمينمون. مثلا بغيت نكالكولي انا هادي كنرجع لهادي بغيت نكالكولي هادي كنشوف البوان الشمينمون اللي ماشي من بعد. المهم حنا غادي نشوفو هذاك الشيء كله ان شاء الله. قلنا عاوتاني هنايا 162.546 موان. اجي نضربها عاوتاني من المتر اللي هي 0.147 تساوي 162 3.99. ياك؟ عاوتاني كنت نخدم بهادي باش نجبد الاخرى. اش عندي هنايا؟ بلوس 1.335. ياك؟ يعني 163.734. نعاود نخدم بهادي. غادي هاكا فهمتي؟ نبدا نص نخر. عاوتاني اشنو عندي هنايا؟ السين بلوس، يعني بلوس 0.1 اللي كنت نحولها للمتر. فهمتي؟ نحولها للمتر يعني 0.1 هادشي 0.232 إيكال 163.966. ياك؟ عاوتاني هادي باش بغيت نجبد R2 ولكن عندي هنايا السين موان يعني موان 0.680. ها هي 163.286. ياك؟ بالنسبة للكالكول سالينا، يعني باش انني نعمر واحد الكارطي جاي واحد الشمينمون راه عمرته. ياك؟ ولكن انا غادي نقول لك واحد الحاجه، انا ما عرفتش هادي باش ما نبداش معاك بالضربه الاولى بالكومبونساسيون. فهمتي؟ يعني غادي تسناوني في الفيديو الجاي غادي ندير معاك الكومبونساسيون ديال الكارطي ديال النيفيلمون. فهمتي؟ يعني غادي نخدمو الشمينمون ديالنا غادي نعطيو الديبار غادي نعطيو لاريفي اولا نعطيو نفس الديبار ونفس لاريفي بالنسبه للشمينمون فيرمي. ياك؟ غادي نعطيو نفس الديبار ونفس لاريفي وغادي نبقاو نحسبو. ياك؟ ديك الساعه ما غاديش نطيحو في نفس لا فالور ديال لا فيرميتور. ديك الساعه كنضطرو اننا ندير واحد الحاجه اللي سميتها لا كومبونساسيون. وملي كنقول لا كومبونساسيون دونك قبل منا
كتكون عندي واحد ليكار هي لا ديفيرونس ما بين لا كود كالكولي ولا كود اوبسيرفي. يعني كيفاش اوبسيرفي؟ يعني اللي جبت انا من التيران اللي خرجت ليا ابارتيغ ديال لوبسيرفاسيون ديال التيران. اما كالكولي هي اللي عندي اللي قديمه باش خدمت. مثلا هذه 163 296 هذه زاد كالكولي اولا زاد دوني، فهمتي؟ يعني اصلا كانت عندي. وان شاء الله نتمنى تكونوا اتفقتوا في الفهم، حيت راه هذا الشيء اصلا بسيط بزاف، فهمتي؟ ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ديال الكومبونساسيون، راه غادي يكون بسيط ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.